الله تعالى وبركاته. اللي عجبك الفيديو ما تنساش الضغط على زر الاشتراك وال like. وزير الصحة دخل واحد المستشفى في مكناس، والله ما عرفوا، قلت لك واش بلاصة ديال النفايات ولا مستشفى. شوف، شاهد معايا الفيديو، كارثة كارثة كارثه. داكشي اللي شاف وداكشي اللي سميتو راه كارثه. هو expertise اللي باش نعطي ان شاء الله باش عندكم هادشي دابا اللي قاديتو مزيان نقي خدام، وشي الاخر حدا même pas مترو فين طلع عرض دير احتجاج، وقف على الوزاره، احتجاج احتجاج، قول لها علاش ما تعطيونيش، علاش ما قادش هادشي. مشاهدينا متابعي قناة شوف تيفي، شوفوا شنو لقى الوزير داخل المستشفى، مكان كيتاح فيه جميع المخلفات وجميع. المجلس ما كنعرفش انا المجلس واش ما عندكمش وزارة. الوزارة السيدة الوزيرة، السيدة المدير، اللي هو expertise اللي باش نعطي ان شاء الله باش عندكم هادشي دابا اللي قاديتو مزيان نقي خدام، وشي الاخر حدا même pas مترو فين طلع عرض دير احتجاج، وقف على الوزاره، احتجاج احتجاج، قول لها علاش ما تعطيونيش، علاش ما قادش هادشي. واش ما كاينش عاد كانت. اللي بغى شي حاجة حنا ما تخلصوش منها، ما تخلصوش شي حاجة منها. اللي يجي ليا شكون هو ال manager؟ نقول هاد الدكتور، قول لي اذا حاس شي حاجة في شي entretien ديال هادشي ولا ناقصو شي فيديو شي حاجة، عطوني اختيار. حتى واحد ما يدخل 2 دراهم ولا 5 دراهم، راه كيديروا 50 درهم، ما كيجيبوش 2 درهم. انت كتقول.